تحكي عنها؟ لا ما حكيت شيء. لا لين ولا شيء ما بسمح لك تحكي عنها. طب وين كيف؟ شو؟ بتضحك علي. على نفسي. بعدها؟ أنا دفعت عنها. لا عن جد معك حق والله مزبوط، مو مشان شيء، مشان انا كستار يعني. طب okay star. مو star. Since you're so important and you're so amazing, go find someone else to stay with. I'm going to bed. شوفي لك مشان هو انا مرة انه مرة في تعليق، انا بحب اعلق بس انه مرة تعليق انه هي عم تصور حالها وقالت حالها انه هي بشعة، لا تاخذ close، هيك قصدها. Yeah, she didn't say she's special. قالت له لا تاخذ close كثير قريبه هيك، فهي خايفة تطلع بشعة، قالت لها لا انت حلوة ان كان في close ولا بلا close، فانت حلوة. قالت لي okay بس انه لابسه ال uniform، بس انه لما بدها ما شفتي انت بكون احلى. قالت لي she's okay بس انا لابسه uniform. انا حكيت شيء؟ هي حكت، انا شو دخلني؟ انا مالي، انا بس I think it's funny. بعرف شو بضحك. okay. بس بعدين قالت لي باسمي عم تاخذ اكل. ايه؟ هي عم تاخذ اكل، قالت مش لي هي، بس مش هي. You got excited على الفاضي. It was Madame Emilia. لا مين؟ دخلك حسبناها شي لمدام إيميليا؟ ايه؟ حسبناها؟ يعني حسبناها؟ خلص. Dream of your girlfriend. خلص خلص علي. No. I will. I'm so sad. I will. I will, you know what. بس تعرفي انت شو؟ صباح الخير. لا. رجع في الايام. يلا مو مشكلة. مرة من شوف كاتبينها، انصدمت. حلوة حلوة حلوة. شوف هذه. ايه. وين وريني الثاني اللي قبلها. شو مكتوب؟ حبنا ما هو لعب. فينا واحدة. حبنا خلاص. هذا اللي انت قلتها فوق الصف. ايه. فينا واحدة منهم. انا بروح انام لانه خلاص ما عاد بدري. قلت لي وش تحرك. وينو بيها وينو بيها فيها يعني ما اروح بركب. اسمع اسمع اسمع.